بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه. فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان. فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه. فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان. فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه. فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان. فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير، وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير، وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير، وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله، إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى، من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن، هو وبعض إخوانه ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ أبي مالك صابر اللحجي رحمه الله إثر حادث سير وهو خارج دعوة في عدن هو وبعض إخوانه، ومعه أهله وزوجته وأبناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه رحمة واسعة، وأن يشفي زوجته وأولاده بالعافية. وإننا لنعزي أنفسنا ونعزي أهله وذويه وأصحابه وطلابه ومن كان معه وحوله، ونعزي أهل السنة أجمعين، فإنه رحمه الله كان محبوبا عند إخوانه من طلبة العلم والدعاء إلى الله عز وجل، وأحبه العوام لما يلقيه من المحاضرات النافعة في أبواب شتى من أبواب الوعظ والتذكير والعلم والنصح والبيان، فنسأل الله عز وجل أن يرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يتقبله من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
صلى الله على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بلغنا في هذا اليوم وفاة أخينا الشيخ